اليوم ضمن فعاليات طبعا رحلة الأحباب محافظة القطيف التي تقيمها جمعية الصفا الخيرية، التقينا بهذا الشاب وهذا نموذج رائع لقصة ملهم والله، فيها من التضحيات ولا شيء كثير مع كلى والقلب اليمين. شنو سالفة الكلى والقلب اليمين يا الشاب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء نبارك لكم بعيد الفطر المبارك، العيد علينا وعليكم إن شاء الله باليمن والبركات. طبعا قصة التبرع إلى الكلى، كان أخوي كان يعاني من فشل كلوي سنة ونص فرحنا إلى المستشفى، مستشفى الملك فهد التخصصي بالدمام. وقالوا من اللي بيتبرع، فأنا رفعت يدي قلت أنا اللي بتبرع حق أخوي، مع العلم إحنا 6 وانا السادس. اي نعم، حق اخوي، يعني اللي وزنه فوق واللي ضغط ما ادري ايش من الكلام هذا. طبعا مع القلب اليميني ترى مو من الان اكتشفت، لا اكتشفت القلب اليميني كان عمري 3 سنوات. عندك مشكلة؟ اي لا مو مشكله، هذا من خلق الله سبحانه وتعالى. اي يعني مو بس القلب، حتى البطن. القلب عندك في الجهة اليمين، الجهه اليمين. ايوه حتى البطن ايضا معكوس، ترى مو بس القلب يا ابو مهدي. زين. ف في الكل منبهر كيف القلب اليمين. حتى في مدير المستشفى يعني اول حال من منطقه الشرق يقول يتبرع بكليته وقلبه على اليمين. قلت لهم لا، هو مش الان اكتشفت القلب اليمين، كان عمري 3 سنوات. وهذه طبيا يعتبروها فيها صعوبه؟ لا عاديه، حالة عادية أبو مهدي. طبعا من الصغر كان الوالد كان الوالد عنده بعثة في أمريكا. البعثة هذه تبع العسكرية، كان الوالد شغال في الجيش، واكتشفوني هناك. وابتدينا بالأذن طبعا 7 شوية لابس، وبعدين اكتشفنا من القلب، وبعدين كشف البطن وهكذا. فيوم رحت المستشفى قالت تقول أول حاجة نعطيه الشريك، قلت لا يا دكتورة أنا ترى عادي طبيعي ما في أي مشكلة. والحمد لله تواصلت وكم واحد غطى لنا من كل واحد عمل معي لقاء، كيف قلبك على اليمين وكيف كذا، يحسبوني يعني جاي من على قلت من عالم ثاني. قلت لهم يا شباب اخوان ترى عادي، انا مثلكم ما في اي مشكله، بالعكس لا تاثرت بالعمل الكلى ولا شيء. فالحمد لله. يعني حتى في يوم دخلت غرفه العمليات يسالني الدكتور يقول لي انت قلبك على اليمين كيف؟ قلت عادي مثلك يا دكتور. فقال ليش جيت تبغى تبرع حقه؟ قلت له ابغى اعطي صفحه جديده، ما ابغى يعاني، فهو هو اصغر مني. فالحمد لله عملنا العمليه. يعني بعض الناس تسال ايوه يعني هل هشام في لحظه عاطفه قال انا بتبرع بعدين ندم على الموضوع لا او قلق او صادق؟ ابدا اول ما سمعت ان اخوي كانت اللي يعني عنده فشل كلوي، والله العظيم اني قاعد ابكي. يعني يقول متى بس، يعني يقول لك خلاص تعال اعمل هذه العمليه. من ظلنا 1.5 سنة احنا علاجات تخطيط قلب. يعني ايوه استمرنا، انا معاه الفحوصات سنه ونص. فاحنا نعاني من شو اسمه من العلاجات، يعني مو نعاني، يعني العلاج من مره فحص اللي هو عن الكلى، مره فحص عن عشان يتاكدوا من ايوه هذا هم. فالحمد لله مشينا الى اخر يوم، قال خلاص سوف نرسل لكم رساله متى تتم هذه العمليه. والله ورحت وانا مبتسم يا ابو مهدي، يعني ما كنت متضايق، الا بالعكس كنت فرحان جدا. اللي ضايقني شنو؟ اللي ضايقني كل ما يعملوا لي ضغط مرتفع، انا خلاص اقول حق اخوك استهد بالله، اقرا سوره الفاتحه، اقرا آية الكرسي، ربك يسهل. الحمد لله دخلنا غرفه العمليات وطلعنا، ولو طلعت من غرفه العمليات وانا مبتسم والحمد لله. الان كم سنه صار لك؟ الحين لا، احنا كملنا ما يقارب 8 شهور حكم. 8 شهور يعني من اواخر شهر اغسطس. أيوة. ها من شهر 8، في اواخر شهر 8 انجليزي 23. ايوه الحين شهر 4. ايوه والحمد لله امورك طيبه؟ الحمد لله اموري طيبه، واتحرك واضحك وكل شيء. اللهم زي ما تقول 6 شهور هذه شويه تعبنا فيها، او 3 شهور، تعرف احنا اعلاميين وما نقدر حمل الشنطه ما اقدر، خلاص اصرخ من قمه راسي. الحمد لله امورنا طيبه.
كذا ايضا ابو احمد كان متواصل وياي معاي، ابو احمد اللي هو رئيس صحيفه الفرسان، ما قصر لما يصير عندي اي موعد، ها ولدي وش سويت اليوم؟ وش عملت؟ كيف ال الفحوصات؟ قلت له الحمد لله ابو احمد. اي نعم. وايضا كان معاي اللي دائما يدعي، اللي هو واحد قال عنه محمد الثواب، دائما يصير عندي موعد يقول ابو جاسم، هو محمد جاسم الثواب من اهل الجيش، دائما يقول لي اقرا هذا الدعاء، اقرا هذا الدعاء. وعندي ايضا ممرضه ما قصرت معي، تقول استخدم هذا الغذاء، دائما تمشي معي في الغذاء. علشان شنو؟ عشان الدم، لما يعمل لي فحوصات بالدم او اختبارات بالدم يكون دمنا او كذا. واخوي عصام اللي ما قصر وكافح ويانا الى ما دخلنا المستشفى، ما انسى فضله بصراحه. هذا اخوي الثاني واحد من العائله. زين، لان اخوي سلمان هو اخر العنقود في العائله. منو اللي اعطيتك اياه؟ اللي هو اخوي سلمان. سلمان. ايوه هذا اخوي سلمان، والحمد لله. كيف اموره؟ لا الحين اموره طيبه، اموره طيبه يعني صحته زي لا الحمد لله اموره طيبه طيبه. فالناس تستغرب كيف قلبه على اليمين. قلت له اخواني ترى انا ما جاي من المريخ، لا ترى اعيش حياتكم واضحك وانكت، وكم نكت لكم. اي تبغى اقلد عليكم اقلد عليكم. اي نعم الحمد لله. الحمد لله. وانت نموذج فعلا الحمد لله لاصحاب العطاء، اصحاب الوفاء، لاهلهم. الحمد لله. ولا انسى ايضا عم زار فضلك، ولا انسى ايضا عم اخوي اللي هو ابو زوجته، كان يتواصل معنا هو في العراق، كان معنا يتواصل معنا ها وش سويتوا؟ وش سويت في العمليه؟ والله هو عند في 3 محرم او يوم الاربعاء كانوا في العراق، حط الجوال بالسبيكر او مو بالسبيكر بالشاشه وصور، ما اعرف كيف طريقتها بالجوال،